يا اخي معقول يا اخي، يا اخي معقول يا اخي تخلونا كده يا اخي، تعملوا دكشه بتاعكم دكشه وتخلونا نحن كده يا اخي، معقول يا اخوان؟ لكن بس الوهم يا طبعا ناس كتير خشت، الناس تشوفها صغار. المهم يعني المهم ذاته يعني حوش منه ده كهومة، يعني كهومة ما في ذاته، عرفت كيف؟ خلى الجماعة ديل الباب فاتح، يا هو الفيديوهات كشفوا، بس يعني شوف الجماعة ده خلوا لهم باب فاتح يا زول. والمهم يا زول وخشوا. المهم في قرارات طبعا نزلت قبل شوية بأن الجماعة ديل يا زول شغالين اسم شنو ده، بأنه برجعوا الناس ديل. هسه هو اثنين، طبعا أنا متابع الصفحات بتاعهم ده، يا هو يا زول قالوا دايرين يرجعوا الجماعة ديل، عرفت كيف؟ وثانيا طبعا يا هو بقوا في السان تي في، السان تي في ده المحطات، طبعا المحطات بس لقوا كنت شايل قماشات بتاع بحر ولا بتاع، المهم زول الشعب المهم بيستلموا يا زول، برضه ده برضه فيديوهات منها. هاي الله ده ذاته حاجة. المهم ما قسمتنا يا زول، هاي لكن الشغل ده بيكون زيرون من بعد كده بيزيدوا الحكومة هناك والشغل بيكون مزير. الله بس ربنا يسهل بس.